خصوصي. دزني والدك عليك وقال ضعيف باللغة الانجليزية. صح. صحيح، اذا لازم تبلش حتى والله تضبط المادة. تحب تاكل شيء قبل الدرس؟ شنو مثل شنو يعني؟ تشيز كيك؟ شنو؟ متعود على كيكة بالسمسم. ما عيب عليك بابا؟ شنو هي هاي cheese cake؟ cheese لو علاقة؟ يلا نبدا بالدرس، cheese cake. هاي هي، مدرس خصوصي لابس لنا الزوق. ابني، انا اليوم جاي ادرسك من الحرف الاول لان انت صفر بالانجليزي. ايه افتهمت، بس انا مو ابنك. ايش شد اقول لك يا غير ابني حبيبي، بس خلي اكمل. كمل، هسه انت بديت الدرس وتتبلى علي. حبيبي لا تضوج لا تضوج، اهدى بس خلينا نبلش بالدرس. لا، ما نبلش بالدرس، نبلش بالحرف. اسكت. اسكت وجاي. خليني اصيح، فهمت؟ واذا صيحت اعطيك معلومه، ترى بس انت تصيح. ابني ابوس ايدك، بس خلينا نبدا بالدرس، خلينا نبدا بالدرس. يلا خطيه، خلينا نبدا بالدرس، بس شوي استعجل. حرف ال A. عباسي. صح. حرف B. هم عباسي. شلون؟ مو بيها B، عباسي. حرف تنقلبني، لا حول ولا قوة الا بالله، C. هم عباسي. عبوسي، مو بال C، بال S، بال S مو بال C. S لو ظل صيح. شنو انت حشاش؟ اي حشاش، وحشاش عالي. اوف اوف. Offside. وزعت انا هذا بس حشيش. كلمة bag بمعنى حقيبة، bag bag. باقي الفلوس اجرت. لك مو راح توصلني للموت، والله راح توصلني للموت. موت؟ موت لا برتقال. برتقال الامارات. امارات لا فنادق، اسكت ما تقدر لك التحشيش. لك والله زعلتني. معقولة ضربة؟ ما يصير. قوم عبوسي. شباب، ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وشوية طالب حشاش ويا المدرس مالته. ان شاء الله هذا الفيديو يا رب عجبكم. طبعا هسه حاليا هذا اخر شيء من ردت ضربه لحد هاي اللحظة، لحد ما يخلص الفيديو صورناه بالموبايل، هاي اخر دقيقة لان الكاميرا خلصت شحن والمصور امول العربي ضربني بوري. اسكت لا تحكي، لا تحكي مهم، اسكت. وغير انت. واقدم لكم ان شاء الله يا ربي يعني الى مستقبل باليوتيوب عبوسي، اسمه عباس، اللقب عبوسي، وان شاء الله يا ربي اريد منكم دعم. طبعا اللي يتواصل ويا عبوسي ترى ما عنده فيسبوك، زين؟ صح هذا اول فيديو بس ما انا عاد ما من الصغير هو. عبوسي انت ما عندك فيس، نزع لي هاي شوية ضوجتك وقول لهم خلي يشتركون بالقناة، يلا جاي تحت. اشتركوا بالقناة وطلعوا لكم MCC subscribe. MCC 6 ال subscribe، قصده ال subscribe. اشتركوا بالقناة لان جاي يتعب ويسوي افلام، والله العظيم ما اشوف يعني ولو بس اشتراكات بالقناة، مشاهدات، شاركونا الفيديوهات مالتنا لان والله نستاهل. اخوكم حسام الباشا والصغير عبوسي.